غسالة ال جي لو ظهر فيها عطل اي اي او 1 اي زي ده، دي مشكلة في دخول المية. بنقفل المية بشكل كويس. بعدين نفحص خرطوم المية، نتأكد ان هو مش ملتوي او متطبق او في اي مشاكل متني او اي حاجة. بعد كده بنفتح الخرطوم دخول المية من عند الغسالة بالشكل ده علشان نشوف المصفاة اللي جواه دي بيكون مجمعة رواسب رمل واتربة من رواسب المية. لازم نفتحها بشكل كويس وننضفها، نخلي الفتحات بتاعتها كويس. نرجع نركب فتحة كويس، نرجع نركبها ونتأكد ان خرطوم الصرف مرفوع لفوق، هتتحل معانا المشكلة.